السلام عليكم، كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا باحسن الاحوال. اليوم غادي ندير معكم كيكة بالمندرين. غادي نبدا على بركة الله. هنايا عندي 4 البيضات، 3 الليمونات، هنايا عندي 2 خمارات حمر الوزن ديالهم 8 غرام، وعندي فانيا وحده، كاس ديال السنيده، كاس ديال الدقيق الابيض، وهنايا نص كاس ديال الفينو، كاس مع مرش ديال الفينو، هنايا نص كاس ديال الزيت، قبيصه ديال الملح. غادي نبداو على بركة الله. هنايا غادي ندير البيض، والسكر نضربو مزيان. قبيصه الملح. غادي نطرب هاد البيض والسكر مزيان، وغادي نضيف عليهم داك نص كاس ديال الزيت. باقي نزيدها شوية ديال صافي. هنا يعني دخلتها للفران كطيب. كنتمنى الا عجبتكم الوصفة ديال اليوم ما تبخلوش عليا بالاشتراك والدعم للقناة، فضلا وليس امرا. ومع السلامة حتى الفيديو اخر ان شاء الله.